السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي في فيديو جديد على القناة. اليوم إن شاء الله وصفة اليوم هي عبارة عن بينية بطريقة مختلفة، طريقة جديدة كتغيير للفطور أو الكوتي كيجيو هائلين. المذاق ديالهم ولا أروع، مكونات بسيطة جدا. فنتعرفوا على المقادير وعلى طريقة التحضير اللي غيبين لنا الطريقة ديال التحضير ديالو. بالنسبة للمقادير غادي نحتاج كاس ديال الماء، وعندي كأس ديال الحليب اللي من الأحسن يكونوا دافيين بجوج. غادي نضيف عليهم واحد المعلقة ديال الخميرة المعجونة أو الخميرة حبيبات اللي متوفر، وغادي نضيف عليهم 2 معالق من السكر سنيدة أو السكر الخشن. غنخلط شويه هاد المكونات وغادي نضيف عليهم نصف كأس ديال الزيت. بالنسبه لهاد الكميه غادي تخرج ليا واحد 9 ديال البني. يعني ممكن انكم تضاعفوا القوام الا بغيتو كميه اكثر، يعني ديروا كاس ونص ديال الماء وتزيدوا باقي المكونات، يعني باش تضاعف لكم القوام باش يجيكم الكميه اكثر. هنا غادي نضيف واحد شويه ديال الملح كما شفتوا، يعني ما فيها لا بيض لا زبده، ساهلين بزاف. هنايا غادي نضيف الدقيق بالتدريج كما كتلاحظوا، شويه بشويه، وانا كنخلط في نفس الوقت. بالنسبه للكميه اللي درت ليا تقريبا واحد 4 الكيسان ونص، وغادي نضيف هكايا بالتدريج كما كتلاحظوا معايا. بالنسبه للقوام ديالها كيكون طريف اليدين، يعني ما كتكونش قاصحه وما كتكونش عاوتاني خفيفه بحال هكا. هنا راه بقيت زدت ليها الدقيق مازال، غنحسدوا على هذا القوام، يعني كتكون طريه شويه باليدين. غنغطيها بلاستيك غذائي وغادي نخليها تختمر. بالنسبه للاختمار ديالها عندها هذا الاختمار فقط، يعني غادي نختمروها هاد المره صافي، ما بقاش غادي نختمروها مره اخرى. غادي نحطها وغادي نخليها في مكان دافئ تختمر مزيان، تبدا في القوام ديالها، وغادي نرجعوا ليها باش نشكلوها. من بعد ما خمرت ليا كما كتلاحظوا ضعف القوام ديالها مزيان مزيان. الا كانت دخلت لكم صعوبه باش تختمر، حاولوا انكم تدفيو الفرن ديالكم وتدخلوا فيه العجينه بسرعه كت كتضاعف القوام ديالها. هنايا غادي نفرغ منها هذاك الهواء، وانا كنفرغ منها الهواء ما نحاولش انني نبقى نعجن فيها اولا نقصح فيها، يعني كنخليها بحال هكا رطبه. غادي ناخد واحد السكين وغادي نحاول انني نقسمهم الكبيرات اللي كيكونوا متوسطين في الحجم ديالهم. بغيتوهم يكونوا صغارين ديروهم، بغيتوهم كبارين بزاف ديروهم اللي كتبغيو. انا كما كتلاحظوا درتهم كويرات اللي متوسطين في الحجم بهذا الشكل، خرجوا لي 8 ديال الكويرات اللي كما كتلاحظوا متساويين. غادي نغطيهم وغادي نخليهم يرتاحوا لينا غير واحد 3 دقائق ونرجعوا ليهم. هنايا من بعد ما ارتاحوا ليا غادي ناخد اول كويره بديت بها، غادي ندير شويه ديال الدقيق حيتاش كيلصقوا، ومن بعد غادي نبقى هكا نحلهم بالحلال بهذا الشكل هذا على شكل طولي. غندير لهم بحال هكا وغادي نحلهم بشكل طولي بهذه الطريقه. من بعد هنايا من بعد ما كيولي الشكل ديالهم بحال هكا، غناخد واحد السكين وغادي نحاول نقسمهم على 3 ديال الاجزاء اللي يكونوا متساويين بهذه الطريقه كما كتلاحظوا. من الاحسن نديروا الجراره الا كانت عندنا، ولا شي سكين يكون حاد مزيان، يعني يكون ماضي داك الموس باش ما هكا ما يبقاش يجر لينا العجين. هنايا غادي نحشيهم بالحشوة ديال الشوكولاتة ديال الطلاء. شوكولاتة الطلاء اللي كتعطي واحد المذاق رائع. واختاروا يعني شي شوكولاتة اللي كيكون فيها شي مثلا انا استعملت شوكولاتة ديال البندق، كتجي فيها واحد، يعني كيجي فيهم واحد المذاق ولا اروع. هنا كما كتلاحظوا غادي نبقى نسد بهذه الطريقه. ممكن ديروا لهم حشوه ديال كريم باتيسير، ممكن ديال الكونفيتور، ممكن يعني اللي بغيتو. هنا كنسدهم بحال هكا، يعني كنحكم الاغلاق ديالهم باش ما يتحلوش ليا من بعد في الطهي. كنسدهم مزيان داك الفوقاني حتى هو كنسدو مزيان، وكنبقى نضفرهم بهذا الشكل هذا كما كتلاحظوا. كنضفر ما كنزيرش بزاف، يعني كنزير ولكن ماشي بزاف. بهذا الشكل كتخرج لنا ضفيره اللي مقاده وزوينه. باش غادي نحافظوا على هذا الشكل ديالها وعلى هذا المنظر ديالها، باش غادي نحافظوا عليه، هو غادي ناخذ الورق ديال الطهي. هنا خديت الورق تاع الطهي قطعته شكل مستطيلات صافي، وغادي نوضعها هكا كيخليهم يحافظوا على هذا الشكل ضفيري بحال هكا. يعني الشكل الضفيري كيبقى مقاد في الطهي ديالهم في القلي ديالهم. ملي كنقليوهم ونكملوهم يعني كيبقاو محافظين على داك الشكل ديالهم، ما كيخسروش.
بغيتوش ديروا ليهم هكا غادي تحطوهم في واحد المنديل وتستمروا يعني بلا ما يختمروا. هنا نفس الشكل غادي نحلها، غادي نقسمها، غادي نوضع شوكولاته من الوسط. المهم كما قلت لكم استعملوا اي حاجه بغيتوها. كنسد بحال هكا كما كتلاحظوا يعني كنحاول نسد مزيان. والدقيق راه حنا ما كنكتروش باش العجينه يعني ما تقصاحش اولا تيبس، يعني غير شويه ديال الدقيق غير باش ما تلصقش. كنسد بحال هكا مزيان وكنضفرها بشكل عادي، يعني كنجمع بعدا دوك الجوانب، يعني ديك الفوقاني اللي كيشد لينا الضفيره هي اللي كنجمعها مزيان مزيان، لان هي اللي شادها لينا. يعني الا مشات تقطع غادي تقطعوا حتى هما. يعني كنزير غير شويه ماشي بزاف، ولا شفت يعني الشياطه بزاف كنقطع واحد شويه وكنزيد نقرص مزيان مزيان باش ما تخسرش ليا. كما قلت لكم هنايا غادي نوضعها في ورق الطهي وبدون اختمار مباشره. غادي ندير الزيت كتسخن وغادي نقليهم. انا غادي نعاود لكم حتى بسرعه باش يعني تكون واضحه. كما قلت لكم وحنايا كنخدموا فيهم هادوك الاولين كيكونوا بداو كيخمروا، يعني ماشي مشكل. بيتو تخليهم يخمروا واحد 10 دقائق خليوهم. انا بالنسبه ليا غير كما كملتهم درت الزيت سخن، يعني بقاو ليها واحد جوج حبات هكاك صافي بديت كندير الزيت سخون. كما قلت لكم هذوك الاولين راه كيبداو يخمروا صافي بهذا الشكل هذا. يعني الطريقه ديالهم سهله وبسيطه، ما فيهاش تعقيدات اولا صعيبه. هنا صافي من بعد ما كملتهم كاملين غادي ندير الزيت سخون. هنا من بعد ما كملت كما كتلاحظوا خرجوا لي هاد جوج ديال يعني كميه لا باس بها، يعني غير كميه اللي تناولوها مثلا في الصباح ولا في الكوتي. هنايا كما كتلاحظوا درت الزيت كتسخن على نار اللي كتكون مهيله، والنار كتكون متوسطه. كنتو زربانين عليهم نجهدوهم شويه. المهم النار كتكون متوسطه لانه كما كتشوفوا راهم مدفورين، خصهم يطيبوا بشويه. خصهم ما يجوناش معجنين. صافي غير هكا الضفيرات ديالنا كيبداو يشدوا واحد شويه كنحيدوا لهم داك بابي كويسو اللي درنا ليهم. طريقه ساهله كما كتلاحظوا. هذاك بابي كويسو كيخليوهم محافظين على هذاك الشكل ديالهم الزوين. انا غادي نكمل بهذه الطريقه. النار كتكون متوسطه، الزيت ما كتكونش كثيره بزاف وايضا ما كتكونش سخونه. الا خفلتوا عليها حتى الزيت ولات سخونه بزاف حاولوا انكم تنقصوه لاقصى درجه حتى ترميوهم، تنخفض شويه الحراره ديالها وجهدوا. هنا كما كتلاحظوا كيجيو محمرين بعداك السكر اللي درنا، الشكل ديالهم كيبقى زوين بزاف بزاف. غنكمل بهذه الطريقه وغادي نوضعهم في واحد الشبيكه ولا في واحد الصحن نفرش ليه الورق الماس، وغادي نشفوهم شويه من هاد الزويته اللي فيهم. غادي نزينوهم ونشوفوهم اكيد في صحن تقديم. يعني غادي نكمل بنفس الطريقه سهله وبسيطه. ما بغيتوش ديروا الورق تاع الطهي غديروهم غير في واحد المنديل وغادي تبقاو تهزوهم. انا من بعد ما كملت الطهي ديالهم كاملين خديت واحد السلافه، عفوا واحد الطبسيل درت فيه شويه ديال السكر ديال سنيده، وغادي نبقى هكايا نديرهم فيه. يعني كيعطيهم واحد المذاق اللي زوين بزاف. انا كما كتلاحظوا كندير يعني كنديرهم المره الاولى، المره الثانيه كيهزوا لي داك شويه ديال السكر وصافي، يعني ما كنعمرهمش بزاف. انا كما كتلاحظوا كيجي المذاق ديالهم الشكل ديالهم ولا اروع. شوفهم في الشكل ديالهم النهائي. هذا هو شكلهم النهائي وهذه هي الكميه اللي عطاتني كامله، يعني 9 ديال الحبات بكاس ديال الحليب وبكاس ديال الماء. كيجيو مرطبين بزاف بزاف. ديك الحشوه ديال الشوكولاته هائل بزاف. كنتمنى ان هذا الفيديو ديال اليوم وهذه البنيه ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك في القناه باش توصلوا بكل جديد.